بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أصحاب الفضيلة والمعالي والسعادة، الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني أن أنقل لكم تحيات معالي الدكتور علي بن راشد النعيمي رئيس المجلس العالمي للمجتمعات المسلمة، وتمنياته لهذا الجمع المبارك بالنجاح والتوفيق. كما يسرني أن أتوجه بالشكر الجزيل إلى الأخوة في جمعية أهل الحديث المركزية بجمهورية الهند، ممثلة بفضيلة الشيخ أصغر علي إمام مهدي السلفي، على دعوتهم لنا للمشاركة في المؤتمر 35 لعموم الهند، والذي يحمل عنوان دور الأديان العالمية في صيانة الكرامة الإنسانية. يقول المولى عز وجل في كتابه الكريم: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. وقد شملت الكرامة الإنسانية جميع بني آدم بغض النظر عن أديانهم وأعراقهم وثقافاتهم، وهي رسالة عظيمة علينا أن نتنقفها وندرك مقاصدها من خلال تطبيقها في إدارة شؤون مجتمعاتنا، عبر التأكيد على احترام الإنسان وإعلاء كرامته التي ذكرها سبحانه وتعالى في محكم تنزيله، وأوصى بها نبيه الكريم صلى الله عليه وسلم. إن الهند هذا البلد العظيم يضم على أرضه أكثر من 1,400,000,000 نسمة، يتحدثون لغات متعددة، وينتمون إلى أعراق مختلفة، ويمارسون طقوسا دينية متنوعة. وتكمن قوة التعايش فيه بقدرة أبناء شعبه على احتضان هذا التنوع والعيش بكل ود ووئام، بغض النظر عن الاختلافات الدينية والتباينات العقدية. فالجميع يتشاركون شؤون الحياة اليومية على مستوياتها الاقتصادية والاجتماعية والسياسية والرياضية والثقافية، ويتعاونون فيما بينهم في تنظيم الفعاليات الوطنية والمهرجانات الثقافية، مدركين أن حرية الإيمان بالمعتقد ووجوب احترام المقدسات هو ما جعل من بلدهم الهند أنموذجاً عالمياً يحتذى به في التعايش والتسامح واحترام الآخر. إن تمسك الهند بروح التسامح والتعايش لا يمنحها فقط الاستقرار الاجتماعي والنمو الاقتصادي، بل يقدم للعالم نموذجاً إيجابياً يمكن الاحتذاء به، يبرز التعايش السلمي بين أتباع الأديان كمبدأ أساسي لبناء مجتمع أكثر عدلاً وازدهاراً، يتاح فيه للجميع فرصة الإبداع والإسهام في مسيرة التقدم والازدهار. وإننا من خلال هذا الجمع الكريم في مؤتمر دور الأديان العالمية في صيانة الكرامة الإنسانية، علينا أن نستذكر جميعاً الدور التاريخي والمهم الذي لعبه علماء الهند المسلمين في ترسيخ قيم المواطنة والتعايش بين مختلف أتباع الأديان في هذا البلد. ويشهد التاريخ وتراث الهند كيف ساهم العلماء المسلمون في تعزيز التناغم الاجتماعي والاحترام المتبادل بين جميع مكونات المجتمع. واليوم فإن المسلمين في الهند عليهم مسؤولية عظيمة في الحفاظ على خصوصية مجتمعهم وإحياء تراثه الإسلامي، من خلال التعريف بالدور الكبير الذي لعبه أسلافهم في بناء هذا الوطن، وتربية الأجيال على قيم الولاء لوطنهم وإدراكهم لواجباتهم وحقوقهم كمواطنين هنود يفخرون بانتمائهم لدينهم ووطنهم ومجتمعهم، ويكونون كل الاحترام والتقدير لشركائهم في الوطن على اختلاف أديانهم ومعتقداتهم وثقافاتهم. إن المجلس العالمي للمجتمعات المسلمة وإذ يشجع المسلمين وغيرهم على الانخراط الإيجابي في المجتمعات التي يعيشون فيها، فإنه يشدد على أهمية أن يكون الفرد المسلم مواطناً صالحاً يسهم في رفاهية وتقدم بلده دون تمييز أو تحزب،
ويشجع المجلس أيضا على المشاركة الفعالة في الحياة المدنية والسياسية، والتأكيد على أن المواطنة ليست مجرد هوية فقط، بل هي مسؤولية تتطلب العمل من أجل الصالح العام عبر تنفيذ مبادرات تسهم في تعزيز قيم المواطنة والانتماء إلى هذا الوطن، كما أنها ستسهم في نزع أي مخاوف أو سوء فهم يمكن أن ينشأ بسبب تلك الاختلافات الدينية أو الثقافية. إن المجلس العالمي للمجتمعات المسلمة وإذ يشجع على احترام التعددية والاعتراف بأهميتها لبناء مجتمعات قوية ومستقرة، فإنه يؤكد على أن هذا المؤتمر وغيره من الفعاليات تسهم في ترسيخ قيمة العمل المستدام الهادف إلى خلق مناخ يتيح للمسلمين وغيرهم من شركاء الوطن الاستفادة من التنوع الثقافي والديني في وطنهم والعمل سويا نحو مستقبل مشرق للجميع، مع تمنياتنا الخالصة للمؤتمر والقائمين عليه النجاح والتوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.